من السبت للخميس، الجمعة غير بعد العصر. رينيطه جبت لك اليوم affaire سم. عاود الطبشور نشتيك من تجيب لي l'affaire ات انا، شوف شوف l'affaire هاي. iPhone تفاحة نظيفة هذه. مليحة. طبشوري من التالي شحال ندير؟ ربعه. ربعه ما نهنيكش، ثلاثة نديها. حقرتني رينيطه. شوف طباشير نديها بثلاثة ولا ندفك هنا؟ ندفنك هنا. تفني هنا ولا ندفنك هنايا. رينيطه دير رايك. دير رايي. التليفون هذا نديرو في جيب يا وانا عندي زول كي تلحق ثلاثة نعطيها هي طير. تشوف قلنا اللي صار ما تشفطش، قلنا اللي صار. حاجة ما قلتلكمش، أنا والحاج خويا أكثر خويا ما عندهمش زهر في هذه الدنيا. حاج روش عينيا. أوه دارنا. واش نتايا؟ هذا كامل وتقول لي واش تايا؟ حاج هبطوا القهوة. قهوة باقي نروحو. هيا معي. خويا ترينيطة. عندي بغيت نقول لك. تعبتني بالامثلة على بالك والله. يا الحاج قا هنا روح قول، ولا والله قا روح قول. شوف خويا نسبك لي واش قال لك؟ واش قال؟ قال لك الطير الحر. ايه يا بابا اذا قبض ما يسف العرعار. يزراك ماشي ترجع حاج تخلصنا قهوة يا طريقه يساني. انا يساني كاتلها عنده بدنا انا عادي يجيني في المنام بالبال. واش نديروا الحل باش نديروا؟ يلاه خلي على ربي. يلاه. مايك. ها سيمو صباح الخير. صباح النور. اهلا. رينيطه. اهلا سيمو سكتك. حاج لاباس الحمد لله. سيمو خصنا قهوة الله يجازيك ما تقولناش والو. والله ما نقدر حسابكم ياسر. والله يا حسابكم والله ما نقدر. سيمو والله قالبك حسابكم ياسر ومرقتوها والله فسدتوها ياسر. والله قدوة نخلصوك حسابك انا مزعطش. غدوه ان شاء الله. يا ودي واش كاين؟ خلاص سيمو تروح عندنا. قدوة قدوة ان شاء الله. هاي مرحبا. ها الحاج عارف اللعبة هذه وشنو هي؟ باقي اسمها الضامه. خلي لي الدم، خلي لي الدم. هذه اسمها شطرنج، هذه تحوس على واحد يكون ذكي، تحوس على واحد يكون نابغ. نحوس نلعب. تعرف تلعب ولا نعرف نلعب ولا كيما انت؟ كيما انت. حاج عطيني هذيك تاع الضربة، عندي فيها الزهر والله هذيك. اقسم بالله الشطرنج تلعب بالنار يا الجاهل يا الامي. حط معايا مليح وتبعني زين وشوف اللي تنطرج وكيف تلعب. شوف معايا مليح. هذا تعرف شنو هي؟ حط معايا شوف c'est bon. ريح ريح قاعد تخلط عليا، قاعد تدور فيا مش عارف. هاي صح المفيد راك كشكشتني بهذه الشطرنج. احكي لي l'affaire تاع سمير واش درت معاه. سمير لا راح قط مريوي طرطقتها له والله ما يجي يظهر. سمير تقول سمير وين سمير؟ سمير سمير بالعافية طرطقتها له 5 ملايين راح ودق حنا طرطقتها له راح دخلت بحاب راح يقرا مسكين. سمير راح. راح في دق حنا طرطقتها له 5 ملايين. 5 ملايين ونص. طرطقتها له. راح مسكين. راح. يا ربي ربي. يا نهارك يا البطل. واش الحاج؟ يا سيدي الله ونبي رسول الله، انك عارف. الحاج صار تقطع فيا ومنا ونسيني نصبر لك بالدراهم ونسالك وانت تقطع فيا. مش هي الحاج، مش هي الحاج. عندك deux jours، نعطيك deux jours في ايدك ما تجيبهاش غادي نهلكك، راك على بالك. ها attention، هيا ريا ريا. انا مريح. هيا قول تلا احرز. متهلي متهلي. قلت لك 1000 مرة تريد تدوس مع واحد ما تشدنيش، ما تشدنيش، خليني. طريني. انت عارف هذاك كنا ولا مش عارف؟ طامة كبيرة، طامة. قلت لهم بعد انا ما كاينش يقنعني. طامة صح، طامة صراحة. لا ماما. والله كرهت خلاص، ما طقتش. الراجل من وراه هو قاعد يسمع فيه وهو قاعد يحضر. حاج هحط معايا الحاج داك تكونيكتي. وشنو هي طريقة؟ الله سمير واش نديرو معاك؟ شتو صباحك فاش مكسر يعني؟ انا 20 طريقة اخويا، انا تبان لي كاين حاجة كاش خلافها. ما تقوليش نسرقوا برك. هي طريقة حاشا ولا شي نسرقوا، هذه ما تربيناش على الشيء هذا. طريقة نخدمو نجيبوها بعرض جبيلنا. باش نخدمو هيك راك حنا jamais سقطنا في الخدمة، حنا نخدمو ما مسكره. اللي يتوكل على ربي دائما ربي يلقاه معاه. امين على بالي. لو كان بيعوا لك سير في الطريق. خلاص مالا غدوه العشية نديرو راي. شنو هي غدوه العشية هذه؟ يا طرينيط اخويا ما سمعتش كلام تاع بوياتك بكري. قال لك اللي يعاونوا في القزال يشري الدوايه. حاج خويا والله هبلتني بالامثال دي، منين راك تجي فيها رحمه على امك؟ اسمع قال لك شوف اللي عينه في القزال يبكر له. هذه مكة مازال رحمه على امك، ما تجي تقول الامثال الشعبية، ما تجي تقولها. والله صح، انا عبالي بدلوه. حاج انا خويا كاش نهار شبعت هي شعرك رطب. يا ربي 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 استنى. بصحتك. الله يسلمك الحاج. اعطيني شوية ناكل. هذه ما فيهاش. عندنا شوية. عينيك عينيك منح منح. انا نحوس نبكي. ما فيهاش والو. نحوس نبكي. الحاج قلت كنت تحب مكة ما نمدلكش. نحوس نبكي. لا اله الا الله محمد رسول الله. صح هذيك المرة انت منين استشفيت مديت لي. نحوس نبكي. ابكي والله يسهل. السلام عليكم. اجا انا كرهت ال connexion هذه كاع. كاش جديد كاش فيلم كاش. حاج عندي فيلم دمعة ضحك ما كانش. السم. ما تقوليش تاع رعب. باينة تفرجت بالرعب يا ناس. ديما نشوفوه دير. بصح ما تخافش. هو ديما نخافش دير برك. حاج حاج انا خايف. منيتك خايف. خايف انا ثاني والله خايف. حاج اشرب بالله ما تروحش معايا ولا قرية، ما تروحش معايا، ما تروحش معايا، خليني والله نروح وياك. خليني الحاج. شبيه الضوء هذا عندي 3 سنين ملي خدمت معاه. ويلي اعطينا نصوص انت برك. خلينا ال potager، في ال potager. شفت؟ بديش تحية. ندير موسوس موسوس ياسر. واحد باش تحكي في كوزين. خلك فينا. يا امي امي. طيب ان شاء الله تزقني هذه باقي تزقني. الحاج عيطوا في التليفون. باش نشوفوها. دخت انا دخت. ها اسماعيل وين راك؟ انت واقف عند باب داركم. صح شفتك. يلا يلا. اسماعيل. هذا الحاج. مسيك بالربا. سي اسماعيل راك داير لاباس؟ لاباس. اسماعيل من تالي خصنا دجاج تاع فيومي باش اذا كاين. الدجاج فيوم ياك الجملة راه عندي في لونغار وعندي هنا في الدار هنا حبات قلع في كوري هنا. اسماعيل تقدر تورينا واش راه عندك؟ حاج خويا مرحبا بك، كوريك كوريك اهلا وسهلا. شوف اللي تعجبك ومن بعد نروحوا لونغار الكبير. الله يجازيك. اهلا وسهلا. شكرا شكرا. اسمح لي ندير affaire تلقى لي ومرحبا بكم، مش مشكل في كوريك. الله يفتح عليك اسماعيل. الله يفتح عليك اسماعيل خويا، الله يفتح عليك. اروح حاج اروح حاج. بسم الله. عام تاع الدجاج. الله يبارك الله يبارك، اليوم عام مقرب. بارك. الحاج الدجاج هذه اللي من الطرف اللي انا اديك، انا اديك ليا. هذه ليا. طرنيطه طرنيطه علاه علاه طرنيطه علاه. وحيزين وحيزين. طرنيطه طرنيطه وش؟ مليح الحي. فيومي. فيومي هذا. شو تصلح هذه؟ ها؟ شو تصلح؟ كبسة ياه. فالروج ذاك راه مش عاجبني. انا ثاني والله مو عاجب. شوف كي داير، شوف شوف. انا مش عاجبني، شوف عيني شوف عيني. هاي هاي. الحاج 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 شبيك؟ راني كنت تقول الحاج ما تموتش، تخافش الحاج. الحاج والله ما تخافش الحاج. هذا اصبر الحاج. شنو؟ اصبر الحاج. وشنو؟ الحاج سمنا نروح نحبس السمنة. وش راك داير؟ نحبس السمنة. والو راك تسكتني بالعاني. شبيك؟ خلاص تخافش الحاج، راك تهترف على بالي. والو السم راه بدا يمشي، معليش والو ما تخافش تخافش، انا حيته. طلعت لك السخانه الحاج. طلعت لي. فالروج ضربك قتلك. راني نرعف. شبيك الحاج؟ راني نرعف. الحاج نوض الحاج. يا الحاج نوض. خليك خليك. انا نروح. اصبر الحاج. الحاج. احنا مانا تاع الدجاج. مانا تاع والو. حنايا تاع رقاد وقعد له. اصبر اصبر تراك مضروب هنا، على بالك تركز. انا غير مريض. انا كرهت، انا نروحوا له زعتنا. ماناش تاع خدمة، احنا ماناش تاع خدمة. هذا زهرنا، شنو نديرو؟ والله العظيم خدمة انا خلاص. واش ندير؟ هذا مكتوب. والله العظيم. واش طرينيتك؟ تقريبا انا عرض قروده اليوم ولا كيفاه؟ إيه لا ما جاتكش l'invitation اليوم اخي حالة والله العظيم. عشوائي والله تعبت انا من وجهي نخدم ingénieur ولا ما نخدمش، انت عارفني. واش ingénieur باين. طريضه شحال لمت اليوم؟ حال 50 ولا 50 ياه وراه 50. انت شحال نافيكات؟ مات على حسب الصرف اللي قرب احنا طالعين 25000. يا حاضر يا مو بات هبالك هذه راه كلشي مريح ماكش خدام تجيبها صدقه يعطوها لك. لا يا رب دائما تتذكر دائما. الله يجيب الخير. الشوب الفرماج هنا هذا حسب الصرف اللي راك جايبو لي سامي نجدرك وحدك انا خاطيني وخاطيك مراقله والله. اجي الخدمة هذاك تشوفوها جا قلت لي كيما انت اللي قيام طاحر واش راك قاعد انا عايش في الدنيا déjà اصلا تهنيني تهني روحك. واخا طريد شنو دير الحاج؟ الطابله كحلتها الحاج هذا منين واش كانوا يديروا هنا؟ انا كنت داسم طريد. داسم؟ ايه داسم ولا داسم؟ وقت الضيق. وهذا شنو هذا؟ وقت الضيق. على بالك انت الحاج كل يوم تزيد تفيقني بلي انا شحال حمار هكذا. ريطه عيط سمير. عيط له. oui سمير وين راك؟ خلاص تلاقاو بلاصتي تحت راه مكاين واجد. مراقلة طريقة العرعار. يا طريقة راه جاي ورانا ويعشر. شوف وجهه شوف كم كشر. ايه صعيب بندرك وانا هنا والله نبندرو. انا والله خاف نعطيه دراهم ويبدلني يا طريقة خاف ويزلني في الليل. يقروح يقروح. والله ماني طايق السبيطارات ومانيش طايق يا ودي يا ترى خلاص درك يجي ومن بعد ساهل خلاص. يا بيجي على خير. السلام عليكم. سلام الحاج سمير. لاباس مريقه. السي سمير. واش السيد لاباس؟ لاباس هاك جبت لي روحك. باينة هذه باينة. ايه هاك جبت لي روحك. اطلع بالدراهم انت. سمير oui دراهم كي واجدة. ايوا بصح نقول لك واحد الحاجة. واش تقول؟ ما تشاقرونيش. لا نقول لك نشاقوريك ما شاقوريك تطلع لي بالدراهم بعد نعرف انا واش ندير لك. راني نخاف. ها امانتك سمير. صح هذه هي. ايه OK. مش تقول لي سلفني الله الله. لا نسلفك ما نسلفكش. نقول لك واحد الحاجة. ولا ما نقولها لكش والو. هاك مع اخوك ولا روح دبر راسك. هاك مع اخوك نقول لك واحد الحاجة. ولا خلي ميهم. يا ويلي يا ويلي يا ويلي. جاني عشر جاني رشع جاني عشر جاني شعر جاني شعر. وش جاك؟ جاني شعر. اسمع وش جاني. قال لك إذا كنت سيد القوم عمرك ما تمشي من قدام، وإذا كنت ناسهم عمرك لا تطيح، وهذا القفطان جاني مريقل عليه من الصحيح، نوضوا وترقدوا عليا رانا جايك من الفاتحة. يلا. عمرك بلوكيت لي راسي يا الحاج خويا. قلتو في الشعر. ويلي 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 زين كيما انا. ويلي ضرستي. ويلي ويلي سيدي حمزة. طيب واش بيك عارف من باقاها؟ واش بيك؟ نافخك الشعيرة واش بيك؟ ويلي ويلي طيب واش بيك؟ الله الله واش بيك؟ ما دخلناش في حضر وراك حضر وراك. حول ولا قوة الا بالله العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. باكي. اصبر. دايما دايما بلاتين قاعدين دايما يا طريطة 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 طريطة. تو ما عرفتو ليه قلت هاك لها. بسم الله الرحمن الرحيم. دايما ندير الخلعة دايما تو بيك. ويلي ويلي ويلي. طرجع تسوق قد طريطة وسالة منها وراسك منها. ويلي شبيك ويلي. يا الحاج راه في التاسع. وين خلاها ثابت بشير ولا وين؟ درست العقل. ها؟ درست العقل. درس نوض نوض نشوف نوض نشوف نوض طريطة خويا نوض. سبت لي عقلي. ها؟ سبت لي عقلي. ويلي ويلي ويلي. نشوفها ولي. والله يا الحاج ما نسهرك معايا الليلة. علاش ما قعدت انا؟ والله ما راقد، والله ما راقد الليلة. نوض كاع. خليك حايدين ولا راقدين؟ وش بيك؟ يعني الجيران ثاني. جرب هذا. كاع ينوضوا. باش يدفتني ما هضر معاه ما والو. ما عرفتش يا فقاعة هذه. نشوف. طريقة انت حبة تاع ترساتور هذاك علاه؟ يا الحاج دارت له كلش. ماهيش متربية والو. ديما ريق على الزوج. كان فريج كان درتو. بيناتنا بيناتنا. انا ما عرفتش هذا اذا صار جون طلعت لك ثم والله ماني عارف. صح سيد هذه تاع العرب ولا ما سيدهاش؟ يا تدري درت لها كلش يا الحاج. درت لها العرعار، درت لها الدقوفت، ودرت لها كلش، وخوضها من ذاك الفيجل ذاك، زدت لها القرطوفة، والو والو ديرها نارية تحكم قعصش تاع الليل. ويلي ويلي ويلي. صح انت هذه راك نافس ولا ضرسة هذه؟ كون سيدت لها ثوم ولا درت لها العكري ولا درت لها راس الحانوت ولا المهم تخلط لها خلطها كيش ما دير لها تحبس. هضرة دول عروسة تاع دون. طيب انا تبالي الدرسة تنحى وتبدلها بواحد اخشب. سلام علاش ندير dentifrice وندير ال vernis وخلاص. واش رايك دير ضرسة تاع ذهب ولا فم تاع ذهب؟ سما 15 سيدي جوز هنا. نحيط الافكار منك تجيب فيها والله نحيط. نروح مع الولد انا الحل ندوك في نص الليل دوك وشني ربعة تاع الليل بيتي قاعد هكذا. ارقد سينك باش ندير لك حل بالك على ربي نرقدو كاع وترقدنا انت. ارقد شوف. تجيب لك حبة تحبك يا وحشتي. علاش خويا تفهم dentiste؟ طيب ميتك تصاصي بيا على dentiste. انا سيدي نخدم عند قدور stagiaire mécanicien. ومن داك الواعر mécanicien ولا dentiste؟ ارقد شوف. ارقد ارقد ويلي ارقد ارقد. افتح افتح فمك زين افتح. قول يا ابن عمي هذه درسة ولا شنو هذه الله راه كيفاش تاع دويناك وما دارش هكذا. افتح زين افتح زين. طرينيطة طرينيطة شهد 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 طرينيطة شهد. شنو كاين حال؟ ويلي طرينيطة شهد طرينيطة شهد. الحاج بالأقل شهد شهد. بسم الله والله أكبر. طرينيطة شنو حبست دخان؟ حبست الدخان. ما أصدق كيفاش حبست؟ شوف شوف الحاج باش تحبس الدخان ياك اسمع عزيمة، اسمع إصرار. فهمني الحاج فهمني معايا؟ معاك اسمع فيك. إيه طرينيطة طرينيطة طرينيطة. بسم الله الرحمن الرحيم. من العيال وسام والصوت. طرينيطة طب شو جيب لك مع الدفداف؟ اليوم راحت قطعت علينا. هو اللي الحاج ما تمسخرش وجاب دفدف معاه. جاب دفداف جاب دفداف معاه واليوم قطعت علينا معاه. انا ما نخرجش الحاج انا نقعد هنا. وفي الحال شنو نديرو؟ راح ندير الحل زين. شدني شدني راني قريب نطيح شدني. قدام. علاش؟ والله ما تحشموا، قاعدين تسقوا على ديار الناس. سامحنا الحاج. هيا مالا تربحوا تشوف. ميزان البيض. حاج هات كاس tisane معاك. هات راني جايب لك معايا. حاج ولا tisane يمكن. tisane الكبار هذا. طيب مازال صغير. مازال صغير. مازال صغير، مازال كاع tisane. حاج بدوني ذا راح مش طايق نجيبها لك وما تبداش. خلاص كيف فهمتني، خلاص هذا كتبها. الحاج على بالك بلي ال connexion اليوم قضات. علاش شحال من قضات اليوم؟ اليوم رانا 19. إيه عندك الحق، عندنا نهارين من اللي قضات. الحاج لقيت لك حل. احمد جارنا عنده الموديم وراه جبنا كود تاع ويفي. طرينطا اسمح لي، هذاك انسان موس ما نروحلوش. انا ما تروحلوش، خلينا يفوت على خير. طرينطا الله يجازيك. والو ساهل احمد، عطينا كود تاع ويفي ساهل. طرينطا تجينا ساهله خير. وشنو هي؟ ديال القرعة يطيح فيها يروح. ما انت قابل. قابل. هي وشنو القرعة؟ حجره ورقة مقص. دايما هي روح. نبداو. واحد زوج ثلاثة. جات فيك خسرت. دائما جاية بينا، العاب جاية بينا يا بابا. روح روح يا رب. لك عاوز تقول له يا لك حاجة نعرفها انا. لبس الخير خاص يكون ويفي. كود الويفي ياك. اوي يا الخداع، هذا الويفي في نص الليل. خداع خداع خداع. تريك ثريسة طاح لي السكرات. خداع يا خداع، خداع خداع يا خداع خداع خداع. هات كود تاع الويفي في ساعة، هات عطيني من الصباح نخدم بال zéro. هات خدعني خدعني الويفي. ها code wifi marqué، ها هو. كولي طمسه كيما كاش واحد يطفي له فلام خلاف جارنا احمد. اقول له واحد لا اله الا الله. على انت واش قلت له؟ راه خضر لك عينك ذا، راه وخضك ذا يا الحاج. يا طرينه واش قلت له؟ طرينه انا طبطبت عليه خرج لي قلت له احمد جاري العزيز مساء الخير، فكرني في مكتي في بوحلبه ناصرح، فكرني هضري بلي احمد راني نقول له معانا مساء الخير. ولا انت عارفها؟ لا عارفها ونسيت نقولها لك وبعد نسيت، والله نسيت الحاج. فين صاحبي؟ صاحبي navigateur. navigateur. كنت عرفت علاش راه جاية الحاج نستعرف بيك. انا اعطيني خيار والله ما نجيب. نعطيك خيارات نساعدك روح. الخيار الاول ا قارو دخان. الخيار الزوج بي رفع شمه. الخيار الزوج ثالث سي انيتي. الخيار الرابع صرف. باينة الخيار الرابع صرف. واش الحاج طرينيطه عطوني صرف. واش قلت لك؟ يلا. اليوم سخونة طرينيطه. اليوم النهار تاع صيف. déjà سخونت هنا والله سخونت. والله طرينيطه سخانه كبيرة كبيرة. يلا كيفاش تنح الله. ها انت في متعافر معاها الحاج. في متعافر معاها. لا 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 الحمد لله. سخانه والله طرينيطه سخانه اليوم. طرينيطه اليوم البحر وسخانه. تعبنا يلا. شوفونا اللي راه يحكي البحر، الحاج يحكي البحر، انت راك اصلا البحر وجات بنادم، انت راك دمرت لي حياتي، حياتي دمرتها. طريطه عينيك عجبوني، اعطيني copie يعني. اشرب اشرب، ارهج. لا لا طريطه ادعي وما تقوليش والو. انا قاعد يعني مطاوع. بسم الله. هز يديا. يا ربي مليار. اللهم امين. يا ربي مليار ومليون. مليار ومليون يا رب. مليون لا. نعرف به طريطه. راح نشري فيها معزة دفدوف مليون. لك حط كاع مش تحبس وش ربي عطاك مليار دفدوف قلت لك دفدوف راح ندفدفها خلاص. راح الشر راح الشر راح الشر. امين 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 يا رب. اش بيك تموت تموت. شنو هي دخلت فيها؟ يا حاجية انا ماشي مأمن. انت عندك تجارب ترفع ترفعنا. قوي شو مأمن؟ بوس ربي. هرب لي. صح ما تشقرينيش. كبرت الحال وراح نسقروا. يا قدادي خلاص صدق والله ما نعاود. ويلي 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 ليش انا بروحي طب لا عارف النطاقه وش بيك؟ فوس ما راح راه التاسع. لا هذا هو. ما شنو الحق؟ هذا حق ربع التاسع عام جاني عشر شرع جاني رشا جاني رشا. فوس ما راح. شحال عندك باه تجيب دراهم؟ بالك دوك نجيبها لك كاع. chaque jour نجيبها لك. chaque jour. اعطيني كيما تحب. اعطيك كيما تحب. انا تبان لي واش تبان لك انت؟ ها؟ عاود عاود عاود. واش عينيا؟ مش عاجبك التمرين تاعك؟ تجي ماشي تعاود. هذا كامل وتقول لي واش تايا؟ يا ماما. العكري بالمكحل. وانا الزاوية. زيد شوي زيد شوي زيد شوي زيد شوي. في كازابلانكا يا هذه لا نحمده ونستعينه. ايوه. ايوه.